بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم. كتير من المتابعين للقناة بتاعتي طلبوا مني أني أتكلم على أنواع الأنسولين الحديثة اللي بتنزل وأشرحها لهم. فإحنا هنتكلم النهاردة على نوع جديد من حقن الأنسولين أو بيسموها أقلام الأنسولين. بس قبل ما أتكلم عنها لابد أن احنا نعرف أن الأنسولين ده مادة خطيرة، وان لما نشرح النوع ده من الدواء او نشرح غيره في الحلقات الجايه وتفهمه كويس، مش معناه انك انت تروح للصيدليه وتشتريه بنفسك وتستعمله بنفسك. ده الحاجات دي لازم تستخدم تحت اشراف طبي وبوصفه طبيه. والهدف من الحلقات اللي هنعملها عن حقن الانسولين دي انك انت تبقى بس فاهم ايه اللي في ايدك ده وتستعمله ازاي، ايه الميزات بتاعته وايه اعراضه الجانبيه، عشان تبقى برضو فاهم الدكتور كتب لك الكلام ده ليه. قبل ما نخش فيه اقلام الانسولين اللي هنتكلم عنها النهارده، اللي هي اسمها سيليكوا، ودي نوع حديث من انواع الانسولين، ويعتبر حاجتين مع بعض مش انسولين بس. لازم نعرف البنكرياس بتاعنا بيشتغل ازاي. البنكرياس ده نعمه من نعم الله علينا، وجزء من شغله انه ينتج انسولين. هو بينتج انزيمات تانية وحاجات تانية كتيرة جدا بتساعد في الهضم وتساعد في تنظيم هرمونات الجسم، ومن ضمنها الانسولين. بينتج من خلايا اسمها خلايا البيتا. لذلك كل الدكاترة اللي بتتكلم عن البنكرياس وعن السكر في الفيديوهات بتاعتهم يقول لك ان في مشكلة في الخلايا البيتا، الخلايا البيتا قلت، الخلايا البيتا ما بتنتجش انسولين والكلام. ففي خلايا في البنكرياس دي اللي بتنتج انسولين. الخلايا دي شغالة على طول، شغالة طول الوقت بتطلع انسولين، ولكن لا يفرز الانسولين في جسمك الا بنظام معين محكم عامله ربنا. اول نظام ده او جزء من النظام ده ان دايما على مدار 24 ساعة البنكرياس بيطلع كمية من الانسولين بسيطة بيسموها الكمية القاعدية، خط مستمر، انتاج مستمر نظرا للاحتياج الدائم للانسولين. لان السكر اللي موجود في الدم عشان يدخل للخلايا لازم انسولين. ودي عملية ممكن نبقى نشرحها ازاي الانسولين بيدخل السكر اللي هو بيسموه الجلوكوز. السكر في الدم اسمه الجلوكوز. ازاي بيخش للخلايا بمساعدة الانسولين. فدايما الخلايا في احتياج للجلوكوز، وخلايا المخ ده لا تستغني عن الجلوكوز، وغذائها الوحيد هو الجلوكوز او السكر. فلازم عندي كمية قاعدية اساسية من الانسولين بتطلع على مدار 24 ساعة. طيب اذا انت بقى جيت كلت وجبة وفيها اي مادة سكرية او نشوية واتهضمت ودخل السكر بتاعها للدم، كده يبقى السكر في اللحظات دي بعد الاكل بشوية بدأ يعلى في الجسم. فعلى ارتفاعه ده بينبه البنكرياس ان يا بنكرياس عاوزين انسولين اضافي تاني غير الاساسي اللي موجود. فالبنكرياس يضخ شوية انسولين زيادة على قد السكر اللي موجود، ويروح مدخله للخلايا بتاع جسمك، ويبقى يرجع تاني المستوى بسرعة الى المستوى السكر العادي. طيب حتى لو انت ما اكلتش سكر، ازاي السكر بتاعك بيبقى موجود في الدم ويبدأ الانسولين يدخله؟ انا قاعد صايم اهو بقالي 12 ساعة صايم، ما اكلتش اي حاجة فيها نشويات ولا سكريات خالص. هل في سكر في الدم عندي؟ طبعا في سكر في الدم عندي، ولازم ان هو يبقى في مستوى ال90. لما تيجي تقيس كده يقول لك في مستوى ال90 سكر الصايم اللي هو الاساسي. طب الجسم بيجيب منين سكر وانت صايم؟ عندنا الكبد شغال مع البنكرياس. الكبد فيه مخزون من السكر في صورة كده اسمها جلايكوجين، متخزن لوقت الصيام ده بيبدأ يطلعه. والله الكبد بقى فضلت صايم والكلام ده، هيبدأ الجسم يحرق في الدهون اللي متخزنة من قبل كده ويبدأ يطلع برضه سكر، عشان الجسم ما يستغناش عن السكر. مرض السكر هو ارتفاع نسبة السكر في الدم ونقص السكر ده في الخلايا، فلازم ان احنا نقلل السكر. طيب ده في الانسان الطبيعي العادي جدا. اما المريض السكر من النوع التاني اللي بيحصل عنده ان في الاخر خالص بقى انا هسبق بقى خالص واتكلم على المريض اللي هو هياخد انسولين. لكن المرضى بقى بتوع النوع التاني اللي بيمشوا على اقراص برشام والكلام ده دول عاوزين وقت طويل قوي نتكلم عنهم ازاي. لكن المريض عشان نقفز بقى عبر الزمن، المريض بقى جرب البرشام ومشي على البرشام ده سنين، ووصل لمرحلة ان هو
جميع الادويه اللي هي بتتاخد عن طريق الفم فقدت مفعولها، وروح للدكتور يقول له احنا خلاص لازم نديك انسولين. كان بنديله انسولين، يعني البشريه ما قدرتش توصل لانها تظبط موضوع الانسولين ده، كنا بنعمل انسولين ونحقنه تحت الجلد، فكان يعني ان في نوع منه سريع وده بيحتاج نحقنه كذا مره، في نوع بطيء بيشبه الحاجه القاعديه لكن ما بينظمليش الاكل. يعني لما اجي مثلا انا ادي نوع بطيء بيديني معدل معين من الانسولين ثابت يوميا، فده كويس في كل اليوم ما عدا بعد ما تاكل. بعد ما تاكل بيرتفع السكر جامد فلازم احتاج انسولين اضافي. طب الحقنه اللي واخدها طويله المفعول دي ما بتعملش كده، فبقوا يخلطوا انسولين سريع على انسولين طويل المدى، والدنيا كانت ماشيه على الكلام ده. والمرضى كانت برضو السيطره على الجلوكوز او على السكر مش مظبوطه. فكان احسن حاجه نوصل لها وتصل لها البشريه، الابداع بقى اللي احنا هنتكلم عنه النهارده، ان احنا نضاهي الى حد ما، يعني مش هقول لك 100%، بنضاهي الى حد ما يفعله البنكرياس. زي ما قلت البنكرياس بيطلع مستوى من الانسولين عشان السكر اللي في جسمك يقدر يخش الخلايا وتستفيد بيه، واول ما تاكل والسكر يعلى هو كمان يعلى ويطلع انسولين زياده لغايه ما ينزل لك السكر ده المستوى المستوى اللي يسموه المستوى الصايم تاني، ويبقى الدنيا ماشيه. فذكاء كبير جدا من البنكرياس وعمليه تحت كنترول رهيب. فجوهم حديثا بقى بعد اكتشاف ادويه كتير للسكر وانواع من الانسولينات وانواع من غير الانسولينات، عرفنا نطلع نوع من الحقن يقدر يشابه عمل البنكرياس الى حد كبير، زي الحقن اللي هنتكلم عليها النهارده، وحقن تانية هنتكلم عليها حلقات قادمه ان شاء الله، كلها فيها الابداع ده. عباره عن ايه الحقن اللي هنتكلم عليها النهارده؟ اسمها سيلوكوا. سيلوكوا وده ألم يشبه او زي بقيه اقلام الانسولين. الألم ده عباره عن مكونين، يعني مش انسولين بس، مكونين حاجتين، حاجه منهم بتركيز 100 وحده في كل سنتي اللي هي انسولين طويل المفعول وممتد المفعول، انسولين جلارجين، اسمه العلمي انسولين جلارجين. وده انسولين احنا ظبطناه بحيث انه لما يخش جسمك يدي تركيز ثابت على مدى ال 24 ساعه من الانسولين، يبقى كده بيشبه الوظيفه الاولانيه للبنكرياس، ان دايما مديني كميه انسولين ثابته اللي الجسم محتاجها. طب يا سيدي لما الواحد ياكل عاوزين ندي انسولين زياده، هنقعد بقى ندي حقنه تاني؟ لا، قال لك لا، هنحط مع حقنه الانسولين دي، مع الانسولين اللي فيها ماده تانية بتنتج برضو عشان تنشط الانسولين، انتاج الانسولين ساعه الاكل بس. في ماده في الجسم اكتشفناها من كام سنه، حوالي 10 15 سنه، عيله كده اسمها الجي ال بي 1، سيبك من الكلام العلمي ده، اسمها انكريتينز، برضو كلام علمي. عيله ربنا خلقها لما تاكل والاكل يخش الامعاء بتاعتك، تشمه كده الامعاء وتبص عليه، ده انت فيك شويه نشويات، تروح مطلع الماده دي، الحق يا بنكرياس جاي لك شغلانه، جاي لك شغلانه سكر قد كده. فالبنكرياس يقرا الرساله اللي جايه له من الامعاء انها عماله تهضم في نشويات، والراجل شرب له بعد كوبايه الشاي عليها 3 4 معالق سكر وواكل صحن رز والدنيا باي، فهتتهضم الحاجات دي وهتخش على على الدم، هتخلي السكر في السماء. والانسولين اللي انت مديه على المستوى اللي هو او حتى البنكرياس عند ناس طبيعيه بينتجوا ده ما ينفعش، مستوى بسيط. فيروح البنكرياس متنبه ومنتج الحاجات دي. احنا بقى لقطنا الماده دي وربنا اكرم العلم انه عرف يصنعها بره، تمام، الماده الجي ال بي 1 دي، تمام، فسموها ليكس سيناتايد، ماده اسمها غريب، ليكس سيناتايد. هي دي ماده تشبه ماده مخلقه صناعه تشبه الماده اللي بتفرزها امعائك وتقول للبنكرياس اصحى يا بنكرياس طلع شويه انسولين زياده عشان الواد كلب، فبنحطها معاه. الماده دي بقى ميزتها ان لما ما يكونش فيه اكل هي مفعولها هيبقى مش موجود، قاعده كده ساكته، كل تقول للبنكرياس اشتغل صح طلع انسولين، خلص الاكل قل المعدل تسكت. ماده في غايه الذكاء. فبقوا يصنعوا الماده دي ويحطوها مع الانسولين القاعدي ده في حقنه واحده اللي هي حقنه السيليكوا، وفي منتجات تانية برضو شغاله بنفس الطريقه هبتكلم عنها في حلقات تانية، النهارده مخصص يعني للسيليكوا ده. فقمه الذكاء، انا بدي المريض الالم ده بيحقن تحت الجلد جرعه منه، هنتكلم على الجرعات والاعراض الجانبيه وكل حاجه،
الانسولين القاعدي اللي فيه بيشتغل على مدار 24 ساعه، وهي حقنه واحده في اليوم، وتتاخد قبل اول وجبه بساعه، سواء كانت الاول الفطار، يعني الفطار ده هيبقى الصبح في رمضان وهتفطر المغرب، هي قبل الوجبه الاولى بساعه، على بال ما تفوت الساعه دي وتبدا تاكل يبدا هو ايه يشتغل. فالانسولين اللي فيه يشتغل ايه بصفه مستمره. الماده الثانيه بقى الليكسيناتايد دي، الاسم الغريب ده، تروح على البنكرياس، تروح على البنكرياس تقول له والله الراجل كل اهو طلع ايه انسولين، خلص اكله وخلاص ظبطنا الدنيا تقعد ساكت. الاثنين بيقعدوا في جسمك 24 ساعه مسيطرين على السكر بقدر رهيب جدا، واحسن كتير جدا من الانسولينات القديمه بقى، الحاجات اللي هي كانت انسولين بس. فدي اول ميزه فيها، التحكم القوي في مستوى السكر في الدم صايم وفاطر. تاني ميزة فيها ان مرضى السكر التاني اللي عايشين على الانسولين دايما بيلاحظوا ان وزنهم بيزيد، لان الانسولين معروف ان هو بيزود الوزن، ده مادة تخزين بتحول السكر في جسمك لدهون وتخزنه في الجسم. المادة التانية بقى بتضاد هذا المفعول، هي لو اتاخدت لوحدها بتخسس، وفي حقن منها موجوده في السوق تسمعوا عن فيكتوزا وساكسندا وتروليستي، حقن برضه هي بتستخدم للتخسيس والسكر، فهي بتخسس. فاما احط الاثنين مع بعض النتيجه ان يضاد مفعول زياده الوزن بتاع الانسولين، فالمريض اما وزنه بيبقى ثابت ما يزيدش بسبب الانسولين، او حتى بيخس بسنه بسيطه، ادي ميزه تانية، فيبقى كنترول على موضوع السكر. تاني حاجة ان ما كسبش المريض وزن زيادة. هتقول طب والوزن ده يعمل له ايه؟ هقول لك الوزن الزيادة ده بيخليه برضه يتعب اكتر، والسكر عنده التحكم فيه بيبقى مش حلو، وبيأثر على حاجات كتيرة في الجسم، وممكن يعمل دهون على الكبد ويدخلنا في مشاكل تانية غير السكر، يبقى دخلنا بقى في مشاكل على الكبد، يروح على القلب، اي تخن واي سمنة بتبوظ الجسم كله. فاحنا ايه بنضاد حتة التخن دي اللي بيعملها الانسولين. فالجرعات بتاعته ايه بقى؟ هو الألم عبارة عن تركيزين، عبارة عن 100 وحدة في كل سنتي من الانسولين، معهم 33 وحدة من المادة التانية اللي هو الليكسيناتايد دي. المريض لما بيروح للدكتور وخلاص مش نافع معاه البراشيم والإقراص، هينقله بقى على الألم ده، فلازم أبدأ معاه بجرعة قليلة عشان أشوف هو هيمشي عليها هتظبط له ولا لأ. فبنبدأ ب 15 وحدة بس. القلم ده فيه محرك كده بحركه واظبطه على 15، وطبعا لما تركب فيه الابره الاول تضرب يعني تزود وحدتين كده في الاول وتضيعهم على الفاضي، عشان بس في حته فاضيه بتبقى في الابره هواء نطلعه، زي ما بنعمل احنا في اي سرنجه حقن كده، بنزق شويه كده نطلع الهواء اللي في الابره. فدي نفس الكلام، تزق وحدتين كده تطلعهم على الفاضي لغايه ما اول نقطه تظهر في الابره، وبعدين ناخد 15 وحده نديهم زي ما قلنا قبل اول وجبه لمده اسبوع، ونشوف مستوى السكر مظبوط على كده تمام. مستوى لا مش مظبوط، هنبدأ نزود كل اسبوع وحدتين، مش على طول بقى كده، كل اسبوع وحدتين، يعني 15 الاسبوع اللي بعده يبقى 17، ونشوف السكر بيتظبط، وهكذا. عملية تظبيط دقيقة بمتابعة مع الدكتور، يعني لغاية ما نوصل لعدد الوحدات اللي نقف عنده، اللي هو سكرك مظبوط تمام وماشي تمام. اقصى حاجه بقى ممكن اوصل لها يعني وحدات افضلات دي قد ايه؟ لغايه 60 وحده. بعد كده ما ينفعش السلوكوا ده، خلاص ما ينفعش، نشوف حاجه غيره، لانه اقصى حاجه ممكن تستحملها 60 وحده من الالم ده. فنبدا من 15 واخرنا 60. طيب ايه بقى الاعراض الجانبيه له؟ الاعراض الجانبيه هي تشمل حاجتين. اعراض الجانبيه بتاعه الانسولين ماده خطره جدا، لازم تبقى صاحي لها. لو حسيت بأي هبوط في السكر، حسيت انك في نشفان في الريق، في عصبية، في يعني تحس انك عاوز ترجع، الكلام ده اعراض اللي هي نقص الانسولين، انا اسف نقص السكر بزياده ان خدت جرعه زياده من الانسولين. يعني لازم يكون معاك حته حلويات، اي حاجه عصير فيه سكر، مش العصاير اللي هي منزوعه السكر. تلحق نفسك، كل مرضى الناس تاخد انسولين عارفه الحكايه دي، يلحق نفسه باي حاجه فيها سكر تمام، وبعدين يروح على طول على المستشفى علشان يظبطوا له السكر. فممكن اي زي دي كلام في اي انسولين، لازم تاخد بالك ان ممكن انت جرعتك تبقى مظبوطه، لو الانسولين زاد في خطوره. تاني حاجه الماده اللي فيه عامله زي حقن الفيكتوزا والساكسندا، الحاجات اللي بتخسس، دايما تلاقيه في اول اسبوع تلاقي كده نفسه غم عليه ومش طايق الاكل ومش مبسوط، وممكن ساعات يجيله صداع كمان.
تمام. زائد إن لها اعراض جانبيه عند بعض، عند قله من الناس، انها ممكن تاثر على البنكرياس. عند بعض الناس بنسبه لقوها يعني نادره قوي، في ناس بتتاثر معاهم البنكرياس بالايه، بالنوع ده من الحقن او النوع ده من المواد عموما، ودي حالات نادره يعني. اذا انت جيت في يوم نسيت الجرعه بتاعه الالم ده، يعني النهارده انت ما خدتش جرعه، استعجلت وخرجت ونسيت تاخد الجرعه دي، ما تجيش بقى اخر النهار او يعني ايه، تروح قايل ايه او تاني يوم بقى خلاص فات اليوم كله، جيت تاني يوم تقول اخد الجرعتين. يعني انا كنت باخد 20 وحده 30 وحده اخد 60. لا، اذا انت فقدت اليوم ده ونسيته، كنت في مشوار او سفر ونسيت تاخد الجرعه، فوتها بقى خلاص. تاني يوم خد جرعه اليوم عادي، ما تحطش انسولين على انسولين، ان انت ممكن تخش في خطر انك انت يجيلك غيبوبه نقص السكر، ودي خطيره جدا، ويعني في احيان كتير بتبقى قاتله. طيب لو انت فكرت انك انت مثلا خدتها وبعد ساعتين او بعد حاجه، او جيت مثلا خدتها الصبح وجيت اخر النهار فكرت انك ما خدتهاش وخدتها تاني، طبعا دي بتبقى مشكله، انك هتخش ايه، خدت جرعتين في اليوم، دي برضو لازم تخلي بقى سكر جنبك وتاخد سكر، وبرضه تروح ايه لدكتور، عشان يعني في ماده بيدوها ترفع السكر في الجسم، ماده اسمها جلوكاجون، حقن مضاده يعني، المضاد بتاع العمليه دي، لانها عمليه خطره جدا انك تاخد جرعه زياده من الانسولين، وده ينطبق على اي حقن انسولين سيلوكوا وغيره يعني. لازم تكلم الدكتور بتاعك على ايه الادويه اللي انت بتاخدها. انت طبعا هتوقف كل ادويه السكر، يعني انت كنت ماشي بقى على اماريل، ماشي على ما اعرفش جلوكوفا، وكل حاجه انت ما كنت ماشي عليها بتوقفها. طالما هناخد انسولين بنوقف بقى الادويه البراشيم بتاعه الايه السكر. ازاي السيليكوا بيتحقن؟ احنا زي اي ناس، يعني اي حد استخدم قلم انسولين، انت بيبقى فيه، بتفتح القلم في له لبيسه كده او غطا بتشيله، وتحط حته البلاستيك اللي فيها الابره، وتشيل البتاعه بتاعتها الصغيره، بيبقى في غطا تاني جوه. الابره بتبقى صغيره قوي، استخدم اصغر ابره، اكتر ابره قصيره، احنا مش عاوزين الابر اللي هي الطويله اللي هي طولها سنتي، دي في ابره طولها سنتي كده، دي يعني ما تخش جامد في الجسم. فالابره النص سنتي اللي هي ارفع حاجه، واقل بنص سنتي دي كويسه قوي، وتحقنها اما في البطن او في الرجل، في رجلك من فوق الركبه، ممكن تحقنها عضل كمان في الاليا. ويستحسن انك انت تغير المكان بتاع الحقن كل شويه، يعني ما تحقنش في نفس المكان، عشان المكان ده ايه ما يبقاش يعني الشكشكه تضرر. القلم بتاع سيليكوا على حسب الجرعه هيقعد معاك، هي لو هتاخد بقى 60 وجرعات عاليه ممكن يقعد معاك 5 ايام ويخلص، لكن لو هتاخد جرعه صغيره 15 بتاع ممكن يقعد لغايه 20 يوم. فعلى حسب الكميه اللي انت هتحقنها يوميا القلم هيقعد معاك الفتره بتاعته. لما بتحقن السيليكوا ده القلم ده بياخد له حوالي ساعه او ساعه ونص على بال ما يشتغل، فعشان كده احنا، وبيستمر طبعا المفروض 24 ساعه، احنا بنقول ان احنا ناخده قبل اول وجبه في اليوم بساعه، عشان لما يبدا يشتغل نكون احنا بدانا ايه، كلنا، وبدا السكر يخش ايه جوه الجسم. ده كلام بسيط كده عن اول نوع بنتكلم عنه من الام او حقن الانسولين، وربنا يسهل ان شاء الله اذا قدرنا نتكلم على انواع تانية وعن ميزاتها وعن عيوبها. والى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.